Bonjour et bienvenue sur votre chaîne Venez apprendre avec Lubna. اليوم ان شاء الله غادي نديرو واحد الدرس تيكون في الخامس ابتدائي والسادس ابتدائي بعنوان جداء او ضرب الاعداد الكسريه. تلبية للطلب واحد التلميذ عزيز عليا. اذا كيف يتم جداء عددين كسريين؟ جداء عددين كسريين هو عدد كسري بسطه هو جداء البسطين ومقامه هو جداء المقامين. مثال 2/5 في 4/6 تساوي هي 2 في 4 مقسومة على 5 في 6. إذا تنضربوا البسط في البسط والمقام في المقام. البسط هنا هو 2 في 4 والمقام 5 في 6. 2 في 4 تساوي 8، 5 في 6 تساوي 30، هي 8/30. ثم انظروا إلى هذا العدد هل هو قابل للاختزال أم لا. إذا 8/30 يقبل الاختزال على 2 لأن 38 لديهما قاسم مشترك بينهما هو 2. 8 مقسومة على 2 تساوي 4 و30 مقسومة على 2 تساوي 15. العدد هو 4/15. 4/15 هو عدد مختزل. ما معنى عدد كسري مختزل؟ يعني أن بسط ومقام العدد الكسري لا يقبلان إلا العدد واحد قاسما مشتركا لهما، يعني أن هذا الكسر هو أصغر كسر يمكنني الحصول عليه. فقط إشارة لبعض الأطفال أن الإشارة في والإشارة تساوي تكتب بجانب خط الكسر وليس بجانب الأرقام. الآن لحساب جداء عدد صحيح وعدد كسري ماذا نفعل؟ نحول العدد الصحيح إلى عدد كسري مقامه 1 لأن أي عدد صحيح كما بغى يكون إلا بغيت نحولو لعدد كسري كنقبض كندير له في المقام ديالو 1 كيرجع لنا عدد كسري، لأننا نعلم أن أي عدد كيفما كان إذا قسمته على 1 لا يتغير يبقى نفس العدد. مثلا إذا أردت أن أحول 100 إلى عدد كسري سأقوم بوضع 1 في المقام، يعني 100/1 لأن ماذا تساوي 100/1 تساوي 100 لا يتغير العدد. إذا أي عدد صحيح بغيت نردو عدد كسري كندير له في المقام ديالو 1. وننجز بنفس الطريقة السابقة، يعني جداء عددين كسريين كما قلنا من قبل هو عدد كسري بسطه هو جداء البسطين ومقامه هو جداء المقامين. نأخذ مثالا 4 في 2/5. هنا 4 عدد صحيح، إذا أول شيء يجب أن أفعله هو أن أحول هذا العدد الصحيح إلى عدد كسري. قلنا أن أي عدد صحيح يساوي عدد كسري مقامه 1. إذا هنا 4 ماذا سيساوي لكي أحوله إلى عدد كسري؟ يساوي 4/1. إذا 4 في 2/5 تساوي 4/1 في 2/5. هنا حصلت على عددين كسريين. إذا سنرجع إلى القاعدة التي قلنا جداء عددين كسريين هو عدد كسري بسطه هو جداء البسطين ومقامه هو جداء المقامين. إذا البسط هو الذي يوجد فوق الخط والمقام هو الذي يوجد تحت الخط. إذا 4 في 2 هذا البسطين يعني جداء البسطين، 1 في 5 هذا جداء المقامين، 4 في 2 تساوي 8، 1 في 5 تساوي 5. الآن انظروا إلى العدد 8/5 هل هو قابل للاختزال؟ 8 و5 ليس لهما قاسم مشترك بينهما، إذن هو عدد مختزل لا يقبل الاختزال، سيبقى كما هو. الآن لحساب جداء عدد عشري وعدد كسري ماذا نفعل؟ سنتبع نفس الطريقة التي اتبعناها عند حساب جداء عدد صحيح وعدد كسري. هنا العدد العشري يجب أن نحوله إلى العدد الكسري ثم ننجز بنفس الطريقة السابقة. مثلا 1.3 في 2/5. إذا ماذا يجب أن أفعل؟ 1.3 العدد العشري هنا يجب أن نحوله إلى عدد كسري. قلنا أن كل عدد صحيح هو عدد كسري مقامه 1 وبسطه هو هذا العدد الصحيح. نفس الشيء بالنسبة للعدد العشري، كل عدد عشري هو عدد كسري
بسطه هو هذا العدد ولكن بدون فاصلة، لأن العدد الكسري لا نضع فيه الفاصلة نهائيا، ومقامه هو 10 أو 100 أو 1000 إلى آخره بحسب عدد الأرقام الموجودة على يمين الفاصلة، يعني وراء الفاصلة. إذا كان لدينا مثلا رقم 1 على اليمين، إذن المقام هو 10، أي 01 يمين العدد 1. إذا كان لدينا رقمان على يمين الفاصلة، المقام سيكون هو 100، لأن 100 وراءها صفران، جوج ديال الأصفار على يمين العدد 1، وهكذا. إذن في هذه الحالة 1.3 يساوي 13 على 10 في 2 على 5. ماذا سأفعل؟ كما قلنا لضرب عددين كسريين نضرب البسطين في بعضهما ثم المقامين في بعضهما. إذن 13 في 2 على 10 في 5 تساوي 13 في 2 هي 26، و10 في 5 هي 50. العدد هو 26 على 50. ننظر إلى العددين يعني في البسط والمقام هل لهما قاسم مشترك بينهما. إذن يقبلان القسمة هما معا على العدد 2. 26 مقسومة على 2 تساوي 13، و50 مقسومة على 2 تساوي 25، وبالتالي نحصل على العدد المختزل الذي هو 13 على 25. الآن طريقة لمن أراد أن يحصل على العدد مختزل، أي أنه لا ينظر إلى العدد في الأخير هل يحتاج إلى الاختزال أم لا. ماذا نفعل؟ نقوم بتفكيك أعداد البسط والمقام متى أمكن ذلك، بحيث يتكرر لدي نفس الأعداد المفككة في البسط والمقام. لكي يتضح الأمر أكثر نأخذ مثالا: 15 على 25 في 13 على 26. إذن سأفكك العدد 15 فيصبح 5 في 3 وأضربه في 13 لأن 13 غير قابل للتفكيك. هذا بالنسبة للبسط. الآن المقام نفس الشيء، كما فعلت في البسط سوف أفعل في المقام. 25 أفككها تعطيني 5 في 5 ثم أضربها في 26 بعد التفكيك تصبح 2 في 13، فيصبح لدي 5 في 3 في 13 على 5 في 5 في 2 في 13. نلاحظ أن بعض الأعداد في البسط تتكرر نفسها في المقام. إذن لدي في البسط 5 وفي المقام 5 سأشطب عليهما معا، ثم لدي العدد 13 في البسط وفي المقام أيضا 13 سأشطب عليهما معا. إذن هنا طبقنا قاعدة التي تقول إذا قسمنا بسط ومقام عدد كسري على نفس العدد الصحيح غير المنعدم، نقصد بغير المنعدم أي لا يساوي صفر، نحصل على عدد كسري يساويه، يعني أن العدد لا يتغير، فيصبح لدي في البسط 3 وفي المقام 5 في 2. إذن 3 ستبقى في البسط 3 والمقام سأضرب 5 في 2 فأحصل على 10. سيصبح لدي العدد الكسري 3 على 10 عددا كسريا مختزلا. هذا كل شيء. كنتمنى هذا الفيديو يكون نال الاعجاب ديالكم، تكونوا استفدتوا. كنتمنى تخليوا لي التعليقات ديالكم وتدعموني باللايكات وتشاركوا معايا في القناه، وما تنساوش تفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. اي على بروشين.